هارد لك. هارد لك للشعب المصري كله في المباراة الوحيدة اللي المفروض ما نقولش فيها هارد لك. كتير قوي يا كابتن حسام، 80 دقيقة تحت الكورة كتير قوي. كتير قوي. ما بقولكش هاجمهم، ما بقولكش ان امكانياتك زي امكانياتهم وتهاجمهم، ولكن فرقة تتهاجم عادي. هي عندها مشاكل اساسا في خط الظهر، وبعدين هو الاستحواذ لعبته. وزي ما كلنا شفنا ساديو ماني بعد المباراة، هو لعبك بعقل. هو ما زهقش، فضل مستحوذ وفضل يمرر استحواذ سلبي وتمرير سلبي وما بيروحش على جونك، بس كان عنده صبر. هو عارف ان انت هتعمل معاه كده، هو عارف ان انت عايز تديله الاستحواذ وتزهقه وتخطفه في واحده. فكان كتير قوي 80 دقيقه تحت الكوره، كتير من الدقيقه 60 او من بدايه الشوط الثاني التغييرات، وتبدا تزق الفرقه لقدام، تبدا تلعب كوره. ما انت مطالب انك تسجل برضه، انت مطالب انك تسجل عشان تتاهل يا كابتن حسام. كنت عايز توصل بالمباراه لفين؟ يعني كنت عايز توصل بالمباراه لفين؟ ما احنا قاعدين وعارفين. انا واحد من الناس قاعد اقسم بالله عارف ان هي هتدخل ضربه ثابته، ضربه ركنيه، تسديده من خارج المنطقه زي ما حصل. انا قاعد متاكد ان هيخش فينا جول. استحواذهم سلبي، ما بيروحوش على الجون. الشناوي ما شالش حاجه، ما فيش مدافع شال فرصه مهمه، ولكن استحواذهم الزياده عن اللزوم ووقوفنا بعيد قوي كده. احنا واقفين تقريبا بوكس تو بوكس، احنا واقفين جوه منطقتنا. كنا محتاجين نزق الفرقه قدام يا كابتن حسام. ما بقولكش هاجموا ولعبوا راس براس، مع ان عادي والله تلعبوا راس براس، والفرقه دي على فكره مش هتكسب النهائي. هارد لك يا جماعه، الحمد لله.